المعلومات هذه قديمة جديدة، يعني هم بيحاولوا يبرروا حالهم بالقصف، رغم إنه كل الصحف الإسرائيلية والصحفيين الإسرائيليين إجوا على غزة هنا مع الجيش وفجروا دور وشاركوا مع الجيش في المجازر، وهذا شفناهم فيديو وصورة. بس هو المكتوب إلهم مش مكتوب علينا. فإحنا هنا من أول حرب وإحنا في الميدان، لا كنا بنقاتل ولا كنا بنسوي. فالجيش بحاول يبرر بالهذه السياسة، بيحاول يطمس صورة كل صحفي وكل مؤثر بهذه المعلومات وبهذه القصة. أما هي ادعاءات، كلها ادعاءات كاذبة، وأنا من أول حرب وأنا على رأس عملي. يعني إذا أنا اتهموني من خان يونس، أنا كنت في رفح يوم ما دخلوا خان يونس، وكنت أغطي في رفح كل أحداث رفح، ما شاركت في أي عمل. فهم خلص بحاولوا يوصلوا صورة للعالم إنه مشارك. طب ما كل الصحفيين الإسرائيليين شاركوا وإجوا، شاركوا في قصف بيوت وفي تفجير مساجد ومنازل. فخلنا شفناهم الصحفيين الإسرائيليين كلهم نعرفهم بالاسم وظهر لهم فيديوهات، كلهم صحفيين تحت جيش.